شنية 3 نقاط اللي استغلهم النادي الافريقي وخلوه يحقق الانتصار ويسيطر بالطول والعرض على المباراة. الحقيقة عنا برشا ما شفناش الافريقي بالمردود هذا. انتصار كان وراه انتشار جيد في الميدان واستغلال للاخطاء متاع النجم الساحلي. نشوفوا الضغط الغير منظم متاع النجم الساحلي، سانغور وريان اللي كان لازم يقوم بالضغط على حامل الكرة، بينما 4 متاع وسط الميدان كريستو وقبو وفادي بن شوق وشوشان اللي نلقاوهم الكل في الجهة اليمين. خان يرجع لوسط الميدان باش ياخذ الكرة ويهز معاه متوسط الميدان قبو، وفما حد يغطي المساحة اللي خلاها فاضية. نشوفوا ايضا 3 ضد 2 في الهجوم وتفوق عددي للنادي الافريقي. الزمزمي كان اخذ القرار متاعه باش يلعب الكرة في اتجاه الهجوم قبل حتى ما يستلم الكرة، بلمسة واحدة الكرة توصل للخضراوي ويوصل الكرة للزعلوني. ونشوفوا دقدوق اللي كان سلبي في الدفاع متاعه وما قامش بالضغط على حامل الكرة، بينما الشريمي استغل خروج قلب الدفاع واصبح النادي الافريقي في وضعية 2 ضد 1. الكرة توصل لشوات اللي يحط الكرة في الشبكة كالعادة اللي قليل ونضيع كور كما هذم. 3 أهداف متاع النادي الافريقي كلهم من نفس المكان، وهذا يدل على ضعف الدفاع. من بعد إصابة الظهير الأيسر تغير مكان دقدوق من اللي كان قلب دفاع أصبح ظهير أيسر.